السلام عليكم. بالنسبة لشحن رصيد هنقرستيشن، تقدرون تشحنون رصيد هنقرستيشن في حالة صار عندك في المحفظة الرقم أو الرصيد سالب. هنا تقدر عن طريق هذا التطبيق، تطبيق بطاقات. نضغط هنا على التطبيق. انتظر، نروح تحت يمين عند القائمة، نروح ثاني اختيار أو ثاني خيار، أقسام التسوق. ننزل تحت، نجي عند خدمات إلكترونية مختلفة. وهنا يطلع لك بطاقة هنقرستيشن، نضغط عليها. عاد تجيك ألفيات، 5 ريال، 10 ريال، 50، 100، 200، 500، حتى 1000. أنت عاد تختار اللي تبي. مثلا عندك رصيد، تبي رصيد 10، أو عندك أو تبي 20، تبي 20 تحط مثلا بطاقتين، يطلع 20. اضغط إلى السلة، اضغط بعد الذهاب لعربة التسوق. عاد هنا يطلع لك عدد البطاقات وقيمتها. نروح متابعة عملية الدفع. هنا عملية الدفع، اختار طريقة الدفع وش عندك بطاقة. دائما اختار مدى أحسن. نضغط مدى، عاد هذا طلع إجمالي إجمالي القيمة. نضغط ادفع له، ننتظر. هنا حط رقم مدى، الرقم الطويل. هنا اسمك على البطاقة. هنا تاريخ الانتهاء، التاريخ اللي موجود على البطاقة، تاريخ الانتهاء، والرقم السري اللي خلف البطاقة 3 أرقام. ثم اضغط ادفع الآن، خلاص راح تجيك من البنك رسالة فيها الرقم السري. حط الرقم السري ثم اضغط ارسال، وبعدها راح تطلع لك بطاقات الشحن، واشحنها، خذها نسخ ولصق، خلاص. هذا كل شيء.